أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأشهد بأننا نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. على هذه الشهادة نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى. أعوذ بكلمات الله التامات كلها من شر ما خلق. بسم الله خير الأسماء. بسم الله رب الأرض ورب السماء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه البعث والنشور. وأصبحنا وأصبح الملك لله، والعزة والعظمة والكبرياء والجبروت والسلطان والبرهان لله، والآلاء والنعماء لله، والليل والنهار لله، وما سكن فيهما لله الواحد القهار. أصبحنا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. صلوات الله وملائكته وأنبيائه ورسله وحملة عرشه وجميع خلقه على سيدنا محمد وآله وأصحابه عليه وعليهم السلام ورحمة الله وبركاته. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا خليل الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا صفي الله، الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله، الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله، الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله، الصلاة والسلام عليك يا من زينه الله، الصلاة والسلام عليك يا من شرفه الله، الصلاة والسلام عليك يا من كرمه الله، الصلاة والسلام عليك يا من عظمه الله، الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين، الصلاة والسلام عليك يا إمام المتقين، الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين، الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين، الصلاة والسلام عليك يا رسول رب العالمين. صلوات الله وملائكته وأنبيائه ورسله وحملة عرشه وجميع خلقه على سيدنا محمد
على سيدنا محمد وآله وأصحابه عليهم السلام ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى عبادك الصالحين وعلى أهل طاعتك أجمعين، وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا مالك الرقاب ويا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب، هيئ لنا سببا لا نستطيع له طلبا. اللهم اجعلنا مشغولين بأمرك آمنين بعدلك، آئسين من خلقك آنسين بك، مستوحشين عن غيرك، راضين بقضائك صابرين على بلائك، قانعين لعطائك شاكرين لنعمائك، متلذذين بذكرك فرحين بكتابك، مناجين بك في آناء الليل وأطراف النهار، مبغضين للدنيا ومحبين للآخرة، مشتاقين إلى لقائك، متوجهين إلى جنابك، مستعدين للموت. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اجعل التوفيق رفيقنا والصراط المستقيم طريقنا. اللهم أوصلنا إلى مقاصدنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. اللهم ارزقنا لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا حقائق الأشياء كما هي توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين، وادفع عنا شر الظالمين، وشاركنا في دعاء المؤمنين، ونبهنا عن نومة الغافلين، وارزقنا شفاعة سيد المرسلين، وأدخلنا الجنة بسلام آمنين، واحشرنا مع المتقين، وخلصنا من النار يا مجير. اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم.
اللهم انصر أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم افتح لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم كرم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم عظم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم تجاوز عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا حبيب التوابين تب علينا، ويا أمان الخائفين آمنا، ويا دليل المتحيرين دلنا، ويا هادي المضلين اهدنا، ويا غياث المستغيثين أغثنا، ويا رجاء المنقطعين لا تقطع رجاءنا، ويا راحم العاصين ارحمنا، ويا غافر المذنبين اغفر لنا ذنوبنا، وكفر عنا سيئاتنا، وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم استر عيوبنا، اللهم اشرح صدورنا، اللهم احفظ قلوبنا، اللهم نور قلوبنا، اللهم يسر أمورنا، اللهم حصل مرادنا، اللهم تمم تقصيرنا. اللهم نجنا مما نخاف يا خفي الألطاف. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأستاذنا ولأصحابنا ولأحبابنا ولعشائرنا ولقبائلنا ولمن له حق علينا، ولجميع أمة محمد عليه السلام. وقنا ربنا شر ما قضيت، وقنا عذاب النار وعذاب القبر وعذاب يوم القيامة، واحشرنا مع المتقين والأبرار. اللهم بحرمة هذه الأوراد الفتحية افتح لنا أبواب العنايات والكرامات، ووفقنا للطاعات والعبادات، واحفظنا من الآفات والبليات، وبارك لنا في الرزق والحسنات. اللهم احفظنا يا فياض من جميع البلايا والأمراض. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمنت بالله، صدق الله مولانا العظيم.